Happy New Year، Happy New Year. انت منو؟ ان شاء الله. سلم نفسك، سلم نفسك. سلام نفسي. هلا، منو وياهم؟ ايش بيه؟ جاي اقول لك سلم نفسك. نفسيتي حامضه، ما تفيدك والله. انت حرامي ولازم اخابر الشرطه. على من تخابر الشرطه؟ باكر لعبتهم ويا الميناء ونقلوها مباشر. ولك يا مباشر، جاوب، انت منو؟ يابا، على كيفك، ترى انا بشر مو وزغه، على كيفك. جاوب، انت منو؟ انا بابا طاق عمره، بابا نويس، بابا نويل، بس وخر الصونده، وخرها وخرها. لا تخاف، ما ضربك بيها. كان من جايبه تسحب مني بنزين. انا بابا نويل. زين، اذا بابا نويل ليش لابس احمر؟ مو ليش تقول قلم حمراء؟ بابا نويل هو هذا لبسنا، ما شايفه؟ اه زين، ايش عندك جايب نص الليل؟ ما نشتغل على السكارة. لا، شوف، بابا نويل ما شايفه انت؟ هذا يجي بالليل للاطفال نايمين، يجيب لهم هدايا، يخليها يمهم، يقعدون الصبح يلقوها. بس انا ما عندي اطفال. لا، صوج منك لو منها؟ ولك ما متزوج. كان صوج من الثلاجه، لا تخلي بيها كيوي، مو زين والله. يا كيوي، لازم اخابر الشرطه، انت منو؟ لزق بالشرطه، انت شنو زاحف على نجده؟ انت تخابر الشرطه؟ بابا، ايش بيك انت لابس سيراميك؟ يا معود، شوف الناس كلها محتفله مع الزينة وشجره عيد الميلاد كلها تبيع بيها وملابس بابا نويل، وين ما تروح مالي الاسواق كلها فرحانه، كلها تنتظر العيد، اليوم راس السنه، ايش بيك انت؟ ما تقول لي ايش بيك؟ هسه انا صعدت بتاكسي 3000، اعطيته 5، رجع لي طربوش احمر، كلها تشتغل بهذا الشغل، ايش بيك انت؟ اقول لك شو انت ماكو شجرة عيد الميلاد؟ عندي نخله خالها بباب الجراج. صدق والله، اذا اسوي لي طريق بس اروح اشوفها حتى اربطك بيها. يا غبي، انت عقلك مثل البازه اللي لابسها، زين ولا؟ ولك شجرة عيد الميلاد من الله لا يعيد عليك، شلعت قلبي. يعني انت بابا نويل اللي نشوفه بالافلام الاجنبية؟ ايه، هو انا بابا نويل بس شد عراقي، بس اكو فرق بسيط، هو شنو؟ هناك بالافلام الاجنبية حلو، انا احلى منه. الفرق مو بس ببابا نويل، الفرق حتى بالاطفال اللي توزعوا لهم الهدايا، هناك الاطفال متنعمين وعايشين برفاهيه، مو مثل اطفالنا، بين عايفين المدارس ويشتغلون بالتقاطعات، وبين ايتام وما حد بحالهم. المهم، راويني جايب هدايا. اي، تدلل تدلل، انا شنو كنت جايب قطار، لعبه مال قطار، رجعت وكليتها. وين؟ اي والله كليتها، وهسه جبت لك هاي Happy New فجيل. هاي شنو هاي؟ شجرة مال عيد ميلاد؟ لا، هاي شجرة مال عيد ميلاد طلي، لا، هذا فجل، هذا شنو؟ هسه تسوي شجرة عيد ميلاد تحتفل بيها والصبح تاكل تتريق بيه، شايف من تتريق فجل؟ كل اصدقائك بالدوام يسوي لك حضر بالفيس. قول والله. وبعد شنو عندنا؟ هنا عندنا هاي، تفضل. وهاي شنو هاي؟ هاي شنو؟ تاكلها وتطلب امنية تتحقق ب 2017. واذا ما تحققت؟ جدد اشتراك ب 2016. انت كلاوتشي، انت مو بابا نويل، وانا لازم اخابر الشرطة. يا على ما تخابر الشرطة، انا بابا نويل هسه اثبت لك، اطلب امنية تتحقق ب 2017، زين، وانا اساعدك بتحقيقها. يلا. اتمنى ب 2017 نقضي على كل الفاسدين اللي بوقونا مال الشعب. خوش، اعطيني التليفون. هاك. اعطيني التليفون. شو لك بيه؟ اعطيني التليفون. اخابر الشرطة.